سلام يا حلوين، واليوم رح نعمل الحلا التركية اللي انشهر على التيك توك كزندي. يلا نشوف سوا طريقة التحضير. وبقلب كسرولة حطيت 3 أكواب من الحليب، و3 معالق من طحين، وكمان 3 معالق من السكر، و3 معالق من النشا. وفيكن تضيفوا اختياري قطعة من الزبدة، ومنحركن كتير منيح على البارد، ونرجع بنرفعن على النار، ولازم ما نشيل ايدنا منهم لحتى ما يتكتل معنا القوام. وبقلب مقلاية ما بتلزق حطيت 3 معالق من السكر العادي. أنا ما كان متواجد عندي البودرة، فيكن تستبدلوه بالسكر البودرة. وبس يبلش يتكرمل عندي السكر، بحاول أحركهم كتير منيح، وهيك السكر صار جاهز عنا، صار مثل الكراميل. بضيف ملعقة كبيرة من الخليط اللي حضرناه، برجع بسكب الخليط كلياته بقلب المقلاية، وكل شوي بدي أحركها نتفة لمدة 7 دقايق. وبس تخلص منطفي تحتها ونتركها لتبرد على جنب. وارجع أنا حطيتها بالبراد تقريبا شي ساعتين، وهلأ عم قطعها. وهون قطعناهن لقطع كبيرة، وعم حاول قد ما فيني أعملها رول. وبإيدي أكيد إيدي نظيفة، ما في داعي تستخدموا الكفوف. ومنحط القطع بقلب صحن تقديم. أنا هون زينتها بصوص الكراميل لأما كان متواجد عندي الفستق الحلبي. والفاينل تاتش هي الورد المحمدي.